السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة ميكانيك وكهرباء السيارات. وصول منتج رائع جدا من شركة بانغود للتسوق عبر الانترنت، عبارة عن كاوية لحام احترافية، والمميز فيها انها لا تعمل لا على الكهرباء ولا على البطاريات، وبسعر مناسب جدا. ستجدون رابط الشراء اسفل الفيديو. طبعا هذا المنتج وصل عبر شركة الدياشل، سنقوم بعملية فتحه. ها هو المنتج إخواني، بعلبة رائعة واحترافية جدا. نقوم بفتحه بهذا الشكل. كتيب الاستعمال، وهذه الكاوية الاحترافية إخواني. طبعا لا تعمل لا على الكهرباء ولا على البطاريات، وإنما تعمل على الغاز. أقوم بشحنها بالغاز من هذا المكان، مثل الولاعة. نقوم بشحنها بالغاز ونقوم بتشغيلها عبر هذا. قبل ذلك نقوم بتشغيل هذا الزر من هنا لضبط الغاز، ونقوم بتشغيلها بهذا الاتجاه. سنقوم بعملية تشغيلها. نمر إلى يوجد هنا غطاء إخواني. عندما نقوم بعملية الانتهاء من اللحام نقوم بتوصيلها بهذا الشكل، وتستطيع وضعها بجيبك. أنا سأستعملها في السيارة بكثرة لأني أحتاج إليها في بعض الأحيان. ليس كل مرة تقوم بجذب كابل كهرباء إلى السيارة وتقوم بعملية التلحيم بواسطة الكاوية الكهربائية. هذه ستساعدني أفضل. ثم يوجد لدينا هنا رؤوس نستعملها. ها هي إخواني، هذه الرؤوس. طبعا هذا يستعمل، سأوريكم كيف يستعمل. عندما نقوم مثلا بتركيب هذا الرأس ونكون نعمل بالسيارة بمكان ضيق بين الأسلاك، أقوم بتركيب هذه القطع بهذا الشكل، حتى عندما أقوم بالتلحيم أقوم بوصلها بهذا الشكل. إدخال فقط اختيار السلك الذي أريد تلحيمه، وأقوم بعملية التلحيم حتى لا ألامس الأسلاك الأخرى. وكذلك في بعض الأحيان عندما يكون هذا الرأس منزوع، هذا إخواني، تستطيع التلحيم مباشرة وتسخين أي شيء تريد. كذلك تستطيع نزع هذا الرأس وترك هذا الرأس، ثم تقوم بتركيب هذا. فقط بعملية التسخين تقوم بعملية التلحيم إخواني. كذلك يوجد معنا لحام قصديري احترافي وأصلي، عكس الذي يباع بالمحلات. أقوم بإخراجه بهذا الشكل، وفي كل مرة أقوم بعملية إخراجه وأقوم بعملية التلحيم. طبعا هذه الإسفنجة السحرية
تقوم بإضافة لها القليل من الماء، ثم عندما تقوم بعملية اللحام نقوم بعملية فرك هذه الرؤوس على هذه الإسفنجة السحرية فيبدو جيدا إخواني ويتعدل. سنقوم بعملية شحن هذه القطعة. عملية شحنها إخواني سهل جدا، نأتي فقط بقارورة غاز تباع في محلات اكسسوارات السيارات، نقوم بملئها. فقط تأتي بها هذه الرؤوس، تستخدم أي رأس تحتاجه الذي يكون ملائم لهذه الفتحة. أنا هذه الفتحة ملائمة مباشرة لهذا الرأس، سأقوم بملئها مباشرة. بسم الله. سنلاحظ هنا دخول الغاز. بهذا الشكل. لا نملأها بالكامل، انظروا إلى الغاز. طريقة تشغيلها يا إخواني قلنا نقوم فقط بوضعها في الواحد ونضغط بهذا الشكل. انظروا إخواني، ثم نقوم بعملية الزيادة. ها هي إخواني. إذا أردنا إنقاصها نقوم بإرجاعها بهذا الشكل. وبهذا الشكل نقوم بإطفائها. سنقوم بتركيب مثلا هذا الرأس. انظروا إخواني إلى الإحمرار. كاوية روعة جدا إخواني. سأقوم بتركيب أحد الرؤوس. ثم نقوم بتشغيلها. هنا يوجد هذا المسند، أضعه بهذا الشكل. سآتي مثلا بقطعة لأقوم بعملية نزع اللحام من عليها ونرى إذا كانت تعمل بشكل جيد. بسم الله. عفوا هذا. ها هي إخواني. نمر إلى واحدة أخرى. ها هي، يعني احترافية. ثم قلنا عند عملية تنظيفها نقوم بإطفائها. والرأس إخواني عند عملية تنظيفه سأقوم بإضافة لها القليل من الماء. ثم نقوم بعملية التنظيف. رغم أنها فيها حرارة لكن انظر، اسمع لهذا الصوت، لكن لا يحدث أي شيء لهذه الإسفنجة يا إخواني، لأنها إسفنجة سحرية وتقوم بتنظيف الرأس بشكل جيد يا إخواني. انظروا إخواني، حقيقة منتج رائع جدا لهذه الكاوية. طبعا لمن أراد شراء هذا المنتج إخواني، بالنسبة لمن يقطنون بالإمارات والسعودية والبحرين والكويت وكذلك عمان، تستطيعون طلب المنتج ويكون الدفع عند وصول المنتج إليكم واستلامه. أما بالنسبة للدول الأخرى تقوم بالدفع عند طلب المنتج مباشرة. رابط الشراء ستجدونه أسفل الفيديو.
أي استفسارات اكتبوها في التعليقات. في الأخير إذا أعجبكم المنتج لا تبخلوا علينا بمشاركة الفيديو مع أصدقائكم، كما أدعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل ما هو جديد ومتجدد حول القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه، إلى فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.